2، 3. السلام عليكم، ياكم محمد من قناة حمود شو. اليوم فيديو جديد، مثل ما قرأت بالعنوان انه اختي سوت بي مقلب. هو شلون صار المقلب اصلا؟ انا كنت اشوف فيديو على اليوتيوب من احد ال YouTubers، كانوا مسوين تحدي، فالعقاب كان انه يسوون فيت، هذا الحلاوة اللي تشيل الشعر هيجي، على الايد أو على الرجل بوقتها سووها. زين، فهي قالت لي تريد تجرب هاي؟ قلت لها لا لا، ما اريد. فقالت لي okay، لا انت نايم وانا حسوي. قلت لها لا لا ما. قالت لي شنو، تتحداني؟ قلت لها اي، اصلا انت ما تقدرين تسويها. ويجي عبالي ما حتسويها، ما متوقع تسويها، فبعدين بالفعل سوتها يعني. بس حتشوفون الفيديو، بس قبل لا تشوفون هذا الفيديو، قبل لا تفوتون بالمقلب يعني، احب اقول لكم الفاز بال smart watch هذا هو تعليقه وياته، واذا تريدون تفوزون بال tablet، smart tablet، هم نفس الشروط، سهلة كلش: اشتراك بالقناة، like للفيديو، تعليق ايش قد ما تقدرون تكتبون من تعليقات كتبوا، ايميلكم ومكان البلد اللي انتم عايشين فيه، وبس شوفوا الفيديو. جانا وفرحنا بو بعد غيابه، أهلا رمضان، رمضان جانا. العادة هسه شنو؟ افتح البيت على كيف، شوية شوية. طيب، الله يستر ايش راح يصير، راح يقعد على فزة مو طبيعية، مع انه انا خايفة، خايفة كلش، بس الله يستر. نايم، شوفوا شوفوا نايم. 1، 2، 3. أنا خايفة. 1، 2، 3. okay، ردة فعله شكله بعده مصدوم. شوف رجلك ايش صار بيها، شوف انا يسوي، شكله بعده مصدوم. شوف رجلك ايش صار بيها، شوف انا يسوي. الو، انت نايم؟ سوينا المقلب بمحمد، التحدي صار، انت قلت لي ما اسوي. هذا النوم عنده اولا يا اخي، حتى لو تسوون طبل قدامه ما يقعد، بس والله شلته. اشوف انه النتيجة. قوم قوم، شوف شنو سويت بيك. سيفت همت، يلا روحي. والله هذا شكله لما راح يقعد انا حبتلي. يلا bye، شكرا. ادري، okay، انا كنت مصدوم كلش بالفيديو، يعني انه منصدم شكو، وبنفس الوقت كنت نعسان، فخلاص راسي انا ادري. ان شاء الله يكون هذا المقلب عجبكم. لا تنسون تحطون like وتشتركون بالمسابقة، وبالاخير لا تنسون تشتركون بالقناة بالضغط على زر ال subscribe، لان الفيديوهات الجاية حلوة وفيها كوميدي حماس يعني، فحتى توصلكم وتشوفوها. بس مع السلامة.